واش الدراري، عاوتاني رجعنا معكم واحد الفيديو جديد. اليوم الدراري كاين جينا نولعكم عاوتاني في التيجات البارد، ما شاء الله. الدراري ما كاينش، عرفتي تخليهم المثل داخل، غنشوف فيهم شي حل. الدراري الدراري خرجوهم شوية نمشو، ما عرفتش فين ندير شنو. كما داير الطريقة ديال الباب ساهلة هكا كتحل، غنسدو الباب مثلا. ودابا الدراري عندنا مشكلة، شوف الساد واش باقي الباحثة العفيفة مات. الدراري يعني يا مات لي الفلوس الدراري. المهم الدراري كيف هادي أول مرة غنديرها، يا خليت الفلوس. كانت أجواء البارح شتوية، كانت الشتا بزاف، كانت عاصفة وكذا. الدراري شي حاجة top، كانت الليلة كاملة بصح. المهم الدراري درت خطأ كبير، كان عليا نهبطهم ولا شي حاجة بحال هكا. ممكن تريدوا الفيديو ما.